انا اليوم ما جيتش نضحك خاوتي، سمحوا لي من داري نضحك بصح باش تدنس الراية الوطنية وامامنا جميعا بهذه الطريقة انا ما نقبلهاش خاوتي. حسبي الله ونعم الوكيل في الناس اللي داروا الفعل هذا، تلموهم في حفل ما على باليش انا. هذا الامر دار في اوتيل وقالوا لك باللي شمعوا الاوتيل بصح باش تعفسوا الراية الوطنية. الراية الوطنية خط احمر خاوتي، ماتوا عليها الشهداء، ممنوع تصرف كما هذا. نتمنى من السلطات تتدخل وتحكمهم للحبس. شو هذوك الوجوه، بسم الله الرحمن الرحيم، نهار كامل هما جايبين دراهمهم بالطلبه ومن بعد يعفسوا على رايه وطنية الجزائر الحبيبة وما ادراك ما الحبيبة. لهذا يجب عليهم ان يتم سجنهم فورا. اللي دار فعل كما هذا ما لازمش يبقى طليق، لانه هذه رايه وطنية خوتي مش لعبه. الراية الوطنية باش تعفس على رايه وطنية ماتوا عليها الشهداء، bizarre. لهذا يجب التحرك ووضعهم في مزبلة التاريخ. هيا خوتي، اعطوني رايكم في التعليقات وقولوا لي هل هذا التصرف يعني تصرف غير مقصود ام مقصود ووراءه عناصر مخفية؟ قولوا لي في التعليقات.